هلو يا أصحاب، النهاردة أنا ومارو هنلعب لعبة المعلمة والطالبة. مين هنلعب ومين هنستفيد؟ يلا نبدأ دلوقتي يا مارو. هديكي الدرس. النهاردة هناخد درس إنجليش. أول حاجة هناخدها نكتب هنا كده شوية أفعال. هنا مثلا زي بلاي. يعني ايه أفعال؟ الأفعال اللي هو يعني ايه؟ بيعمل حاجة زي يلعب، يكتب، يشرب. هنا كلمة بلاي يلعب، جو يذهب، رايت يكتب. نعمل ايه بقى علشان يبقوا ماضي؟ ايه؟ اول حاجة عندنا كلمة بلاي اللي هي يلعب هتبقى ايه؟ لعبة. نروح عاملين ايه اول حاجة بقى؟ نروح كاتبين الكلمة ونروح مزودين اي دي. لكن في كلمات مش بتتحط لها اي دي زي جو. ينفع تبقى جو واحط لها اي دي؟ اكيد لا، مش هيبقى ليها معنى. يعني بلاي تنفع نحط لها اي دي، تمام، لكن جو مش هينفع نحط لها اي دي. نعمل ايه بقى؟ هتبقى went. يعني بدل ما نحط لها اي دي هتبقى went، لان في كلمات، في افعال بينفع نحط لها الاي دي عادي، وفي كلمات بيتغير شكلها خالص. وهنا رايت مش هتبقى يعني ينفع اي دي، مش هتبقى رايتد اكيد لا، هتبقى ايه؟ تبقى روت. وناخد بالنا ان كلمة رايت فيها دبليو لكن مش منطوق، يعني هتبقى رايت روت، تمام. وزي ما قلنا الدبليو مش منطوق. طب اعرف منين ان الكلمة اللي جت في الجملة دي ماضي؟ اعرف منين بقى؟ هلاقي مثلا yesterday امبارح، او last week يعني الاسبوع اللي فات، last month الشهر اللي فات، last year السنة اللي فاتت. اي حاجة حصلت او اي حاجة يعني من بدري، يعني حصلت قبل كده بس يعني خلاص خلصت بقى. زي مثلا زي ما قلنا حاجات خلاص فاتت بقى. يلعب دي مضارع. يلعب مضارع مش ماضي. بيلعب لكن لما نحط لها اي دي هتبقى ماضي. وهكتب لك دلوقتي جملة وانتي حوليها الماضي. I play football. يعني ايه فوتبول؟ يعني كرة القدم. I play football. أنا ألعب كرة القدم. ازاي بقى أخليها ماضي؟ ازاي؟ قولي. يعني هتحطي البلاي ايه علشان تبقى ماضي؟ ايه دي؟ صح. يعني اكتبها بقى؟ اكتبيها انت. يلا اكتبي اي. تبقى اي ايه؟ بلاي ولا بليد؟ بليد. تمام. يبقى كده عرفنا النهارده ان في كلمات عشان تتحول لماضي بيتغير شكلها، وكلمات علشان تتحول للماضي بنحط لها اي دي بس. تمام. هقول لك جمله تاني وانت حوليها لماضي. اكتبها لك ولا اقولها؟
سيبيها. ماشي. I go to school معناها أنا أذهب للمدرسة. go الماضي بتاعها ايه؟ افتكري كده احنا كاتبينها هنا اهو. went. جدع. ينفع نحط لها ايدي؟ لا. شاطر. اكتبي. ثانية يا ماما، انتي كتبتي حاجة هنا غلط. ايه هي؟ بصوا يا صحابي، هي هنا كتبت حاجة غلط. شايفين كلمة جو ما ينفعش نحطها طالما كتبنا went، لأن ما ينفعش أكتب I go يعني أنا أذهب وأروح كاتبة تاني ذهبت، هتبقى أنا أذهب ذهبت. لا ما ينفعش كده، هي غلط. نكتب went ونشيل جو اللي هي أذهب، لأن هتكون أنا ذهبت إلى المدرسة، مش هتبقى أنا أذهب ذهبت إلى المدرسة. مفيش حاجة اسمها كده. فهنروح شايلين يا صحابي كلمة جوزي ونخلي وين. تمام يا مارو؟ فهمتي؟ كده يا صحابي نكون خلصنا الدرس. باي باي.